قتل كل مليون سوري مدني، حتى الموالين اللي ماتوا بدنا نحاسبكم عليهم، هدول اولاد بلدي. لانه هذا الخطاب ما سمعوا الموالين بلا مره، هذا مو منبر معارضه. الموالين اللي ماتوا على يد رصاص المعارضه وميليشيات المعارضه بدي حاسب بشار عليها، لانه انت رئيس الجمهوريه، انت اللي وصلت البلد لهي القرارات المؤلمه. هدول الشباب العلويه اللي ماتوا معك وما يسمون بدفاع وطني كذبت عليهم انت وخطفتهم. قلت لهم الاخوان بدهم يقتلوكم، السنه بدهم يذبحوكم، ترى مؤامره خارجيه، ترى مؤامره اسرائيليه. ضحك عليهم وقطعت الموبايلات، قطعت الاتصالات، قطعت الفيسبوك، قطعت التواصل الاجتماعي وبعثتهم على المعارك. هدول خطيتهم برقبتك كمان. الشعب السوري لازم يحاسبوك لإلك. نحن بس بدنا نحاسبك انت كرئيس وكنظام على الناس اللي ماتوا من طرف المعارضه، حتى اللي ماتوا من طرف النظام بدنا نحاسبك عليهم، لانه انت اللي زجيت الشعب والجيش بمعركه ظالمه بين بعضهم البعض. ان شاء الله فكر حسابك رح يكون بس من المعارضه، كمان من الموالين. القرارات الخاطئه اللي اخذتها، تنزيل الجيش على البلد، صدم المواطنين مع الاجهزه الامنيه والعسكريه، ذبحت البلد يا زلمه انت. المعارضه متطرفه يلعن ابوك معارضه، بدنا اياهم يروحوا على السجن، انا معك، بس بدنا نحاسب جماعتك اللي ما عرفوا يديروا الازمه، عرفت يا غالي؟ عشان تكون بالصوره. لا بيجيك كم واحد منهم بيضحك بيفوت بيضحك، شو اللي عم يضحكك؟ لك شو اللي عم يضحكك يخرب بيتك؟ هذيك اليوم عملت اتصال مع جماعه، وصلوني مع جماعه، قال جماعه ضروري من طرطوس بدهم يحكوا معك، جبال طرطوس، خزان البشري، علويه، ابناء الطائفه العلويه. قال والله خايفين نحن نحكي مع اخي احكي. قال ماتوا اولادنا يا استاذ سمير، وكنتي ارمله، وعندها ولدين ايتام، وابوهم مات بهي المعارك اللي عم تصير بين المدنيين وبين الجيش، وابني الثاني راح كمان شهيد، وابني الثالث معاق، وانا واحد على الكرسي قاعد مصاب. قالت لي ما حدا عم يفوت علينا بفرنك، برغيف خبز ما حدا ما يفوت علينا. نحن اكلناها على الوشين يا استاذ سمير، انتم سفرتوا اولادكم لبرا عم يبعثوا لكم شويه تحويلات، نحن في مين يعطينا شيء. الدوله قال جابونا جثث اولادنا ومعهم صندوق بندوره وصندوق تفاح، هذا كلام بينحكى. قلت لها خالي يعني شو قال ندمانين؟ لك مو ندمانين، شو كان بدنا بهالعلاقه هي كلياتها؟ انضحك علينا كلياتنا يا ابني، مرة كبيرة بالسن، انضحك على ابني علينا كلياتنا. المعارضة انضحك عليها ونحن انضحك علينا باسم مقاومة ارهابيين، وكلياتنا اولادنا ماتوا، ما في بيت بالساحل ما فيه مصيبة. ما في بيت مناطق الموالين ما فيه كارثة. يعني كما انتم تألمون يا اخواني بالمعارضة، هم يألمون نتيجة النظام الغبي الجحش اللي قال الاسد او نحرق البلد فان اردتوا بالمعركة فنحن مستعدون. ذبحوا سوريا. ما عم نشوف صور اولاد رامي مخلوف بامريكا بسيارات الفيراري وبنات لابسه ميني جوب عارضات الازياء قاعدين معه؟ عم يموتوا شيء على الجبهات؟ اولاد الاسد عم يبعثون على الجبهات شيء؟ ما في، انتوا اللي عم تموتوا يا معترين. انتوا اللي عم تموتوا يا معترين. سيد ماهر هلا بدي اعمل لك حظر. سيد ماهر هلا بدي اعمل لك حظر. كيفك فيها؟ الله معك ابو الماهر. قلبكم ما عم يوجعكم عليهم؟ يا اخي دعونا من المعارضه، انتوا كموالين قلبكم ما عم يوجعكم على الناس اللي ماتوا؟ ما عم يجعكم قلبكم على الاطفال باللاذقيه، عم يجيكم اطفال بحالات اسعاف على المشافي، معكم قدره تعالجوهم، شيء عم يموت من نقص السكر وشيء عم يموت من نقص الاكل والتغذيه، لك ما بتخجلوا على حالكم؟ ما بتخجلوا؟ شو متأنين من هذا النظام انتم؟ يعمركم سوريا؟ بتخافوا منه؟ ايه بسمع منكم، اذا بتخافوا منه كمان احنا بنخاف منه. بس هذا النظام بيقدر يبني؟ نظام الخوف بيقدر يبني؟ لا ما بيقدر. انا ما بدي منكم شيء، بس بدي اياكم تسكتوا. أنا بعرف وجعكم يا أبناء جبلة، بعرف وجعكم يا أبناء الساحل، بتعرفوا إنه نظام عرص وواطي وسافل وحرامي ومرتشي وفاسد وجبان، بعرف إنكم بتعرفوا. بس بتقولوا أنتم تبرروا لنفسكم، طب يا أخي مين البديل؟ في بديل يا أخي، مين البديل؟ شوف المعارضة المبهدلة، طبعا حاليا ما في بديل لكن سينوجد البديل. كم وردة من ما تبقى من دولة سورية، كم وردة ما تبقى من شرق الفرات، كم وردة ما تبقى من الجنوب من الشمال مناطق المعارضة، نعمل عقد وطني جديد وكل واحد يعترف بغلطه ونبني هالبلد. انتم لا ماكم لسه معترفين، انتم مصيبتكم ماكم معترفين. لا نحن على حق وانتم على باطل، لا نحن مؤامره اللي تخلع على رقبتكم خلع، انو مؤامره؟ يلعن ابو هيك مؤامره، قال مؤامره، قال هي مو مؤامره، هذا نظام حرامي مستبد ماسك السلطه ما بده يتركها، ومورط اللي حوالينا منه الصف الاول والصف الثاني قايلوا ترى اذا بروح بتنعدموا انتم، يا قاتل يا مقتول فتوا بالعالم، وكانت هي النتيجه. وانتم البقايا السذج الخط الثالث او الرابع او الخامس انضحك عليكم انه سنه بدهم يجوا يعملوا مجازر ويذبحوكن، وترى الاخوان وطالع لكم من لك هو اللي طالعهم من السجن.
لقادة التنظيمات المتطرفة اللي هلا عم يحاربون النظام، هو مطالعهم بشار من السجن لما كانت الثورة سلمية. لك ليش مطالعهم من صيدنايا؟ انتم اسألوا حالكم صحيح ليش ما يطلعين من صيدنايا؟ طالعهم مشان يتسلحوا، أحب على قلبه بشار كان الثورة تتسلح، مشان يقول شايفين شلون مسلحين وبدنا ناخذ السلطة بالسلاح؟ ها شوفوا المتطرفين، شوفوا شلون السلفيين، شوفوا شلون الإسلاميين. هو المعارضة الغبية وقعت بالفخ وكانت النتيجة اللي عم تشوفوها. نعم حصل مؤامرة على سوريا، لكن مين كان أدواتها؟ مين؟ امريكا بعثت جنود على سوريا؟ روسيا بعثت جنود جحافل على سوريا؟ تركيا؟ لا، انتم المؤامره. تركيا عم تلعب بالمعارضه، وايران وروسيا عم يلعبوا فيكم، واسرائيل ما تخبطكم، وهدول مع امريكا، وهدول عم تحكوا على بعضكم مؤامره، وكلكم انتم كنتوا ادوات المؤامره، لكن الاقل انغماسا والاكثر نظافه منكم هن المناطق اللي بشرق الفرات. على الاقل ما باعوا موانئ ومصافي نفط وباعوا مخدرات البلد، اما انتم بعتوا سوريا كلها، معامل حلب نهبتوها نهب كلها سلمتوها لتركيا، كل مخدرات البلاد المعارضه سرقتها. مناطق النظام الموانئ تأجرت راحت لروسيا، اللي راحت لإيران، المطارات، تجارة الممنوعات، على قلب شرق الفرات ما باعوا شيء الجماعة. عم ياخذوا من البترول ويدفعوا رواتب للعالم. للأمانة. في واحد اسمه وائل رحمون، عم يقول لي مين اللي غنى توت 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 المسيحية إلى بيروت والعلوية على التابوت؟ ما بتعرف مين غناها هاي؟ تعال أقول لك. رحمون، وائل رحمون. يعني بفهم منك انتم دمرتوا سوريا لانه كانوا عم يقولوا التوت توت العلويه على التابوت واللبنانيه على المسيحيه على بيروت، مشان هيك عملتوا؟ هلا رح اعرض لك فيديو يفاجئك. ولا شو ما قاعدين ما تسووا؟ ما نكون شايفين في ثوره بالبلد؟ سيدي من شو مطلوب منا نعمل؟ ما قلنا لك تقوصوا على رجال الشرطه مشان تشعل البلد وتشعل الحرب الطائفيه؟ سيدي اطلقنا رصاص عليهم بس ما استفدنا شيء. تعالوا لا فتاتين انت وياه، جيب لي كم واحد من عناصرنا ولا يكون لهم دقن، انت مربي دقنك كويس، فهمت؟ ايه كويس انت كويس، ولا تطلعوا لي بالمظاهرات وتندحشوا، بتقولوا لي بتصوروا لي فيديو لمده نص دقيقه، بتقولوا بالفيديو توت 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 المسيحيه على بيروت والعلويه على التابوت. قلت سيدي ليش هيك بدنا نقول؟ ولا فدان انت بتقول متمقل لك وبس، مثل ما بتريد سيدي. بصور الفيديو مساعد احمد وبجيب لي اياه، حاضر سيدي. يطلعوا الشباب توت توت بيروت. شوفوا الثوره، بده يبعثوا كل المسيحي، احنا عملنا ثوره مشان نذبح المسيحيه كل نبعثهم على بيروت، والعلويه كلهم بدنا نحطهم على التابوت. يعني بدنا نعمل مجزره من 2,000,000 انسان، اذا 2,000,000 انسان بدنا نقتل من المسيحيه، بده يموت قدامهم 2,000,000 من الاخوه الثانيين، يعني 4 ملايين، ونص مليون مسيحي، 4 ملايين ونص، مو شيء. هيك كانت الثوره السوريه طالعه توت توت على بيروت. هلا كنت ما تقولوا انه المخابرات اللي عملت هاللعبه طبعا مشان تخطفكم، واذا كان في ناس من المعارضين عملوا هيك العمله، هدول المتطرفين جايين لهم اجنده، ما يمسوا السوار. قال توت توت على تابوت، ايه وانتم مجرد سمعتوا هذا الخطاب انتم ذبحتوهم. ما سيدي شو يا حبيب القلب، نفذنا اللي قلت لنا عليه، ورجيني لشوف الفيديو. لا عم في عيونكم والله مبين انك اسلامي والسائر حقيقي. اعطوه جائزه للرقيب اسعد، رقيب اسعد خذ جائزه. ولك العريف سطوف والله طالع ظابط معه الدور، ولا بتبعك بعق صوتك بالمظاهره. يا سيدي عليت صوتي قلت العلويه على تابوت والمسيحيه على بيروت، والله هي انك شاطر. يلا انشروا لي على السوشيال ميديا وخلي اياه ينتشر مثل النار بالهشيم. الفدادين من المعارضه بيقولوا ايه خرجيني بيستاهلوا بيوقعوا بالفخ، وجماعتنا كل مالين بيزداد خوفا بيقولوا لي شو على التابوت وعلى بيروت، معناته هدول الجماعه بدهم يقتلونا، الله خلينا سيد الرئيس يا قاتل يا مقتول عليهم يا الربع. سيدي في كثير ناس من الموالين منهم ما يقتنعوا بالكلام، ما زبط معهم فيديو توت توت على بيروت. طيب جيبوا لي عساكر تابوت لموه، جيبوا لي اياهم، بيجوا عساكر لموه. لا شغلتك بتروح بتمسك الشيخ الجامع الفلاني، يا سيدي شو عمل فيه؟ بتنتف له دقنه قدام الكاميرا وبتقول له لا هي دقنك بدي انتفها، ومين ربك ومين دينك، وبتضل بتدعوس عليه وبتقول له بيقول ربك بشار مشان نسطر هنا عندهم المشاعر الطائفيه، لانه اذا ما قلنا ثوره طائفيه كيف بدنا ننتصر؟ سيدي يعني نعمل هيك ايه ثوره ولا حاضر سيدي. بلشوا بقى مين ربك؟ مين دينك؟ بدك الحريه. انشروا لي اياهن الفيديوهات، انشروا لي اياهن. بينشروهم اغبياء المتطرفين اللي بينصفوا في السوريين بيقولوا ايه الله لا يقيمهم، والله لا نعمل فيهم مثل ما عملوا بشيوخنا. وبتحمى من هون بتحمى خطة ذكية حضرة اللواء، والله عجبتني احسنت التصرف. هذا اللي صار فيكم يا اغبياء، هذا صار فيكم يا كرارة.
بلد فيها 36 فرع مخابرات، بليله ما فيها ضوء قمر بيطلع فيها كل هالسلاح العمى. شو الدوله هي؟ كل هالسلاح فات بليله ما فيها ضوء قمر؟ معقول؟ يعني شويه عقل. مين اللي ساوها؟ المخابرات. ليش؟ لأن المخابرات بيعرفوا الثورة المسلحة ما بتنجح بالنهاية، وبيعرفوا التركيبة الطائفية، ومن شو بيخافوا الإخوة العلوية والأقليات، وقعوكم بالفخ. أنتم كموالين ورطوكم ودخلوكم بهالمعمعة، صرتوا أسيرين خوفكم وورطتكم، والمعارضة الغبية كمان طرفت وصارت مثل حكايتكم، لأنه العين بالعين والسن بالسن، ومن هالمنطلق وعلقتوا البلد. وبشار ايش عم يضحك؟ كان الضحك العريض. ضحك عليكم، معارضة ونظام، فعلا مؤامرة. يعني هلا بدك تقنعني انه امريكا واسرائيل ودول ما بجيبوكم بدقيقتين بالمصلي، بينزلوا بيسحبوكم. هذاك الخرات المؤامرات. هذا هو. هذا جواب ان شاء الله يكون وصلك تبع علويه على التابوت مسيحي. عندك دليل انه المتظاهرين عاملينها؟ تصور انت يا سيدي العزيز بكره تكتشف انه العمى فعلا بعد ما تخلص الامور بسوريا، عناصر من الامن يعترفوا انه والله قالوا لنا صوروا وصورنا. بتقول عمى شقدني كنت حمار انا اللي بصدق الكلام. روحوا شوفوا على طريق اللاذقية السرقات، النهب، التشليح، الفقر على الحواجز، بطرطوس، مدنيين عم يدقوا ببعضهم. فقر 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 بالساحل. الساحل نتشه صغيره بينفجر، وعم يشوفوا بعينهم قرايبين الرئيس واللي تجار الممنوعات راكبين السيارات ومعهم البنات ومسجلات عاليه، وعم يضربوا سيجاره الحشيش وماشيين، والمواطنين باللاذقية ميتين بعد ما ماتوا اولادهم على الجبهات. صح عم بحكي ولا لا؟ يا ابناء الساحل اللي عم تتابعوني، صح؟ اتركوني من المعارضه. انا ما عم بكون بالمعارضه ما في متطرفين وما في مجرمين وما في اغبياء، بعرف، بس هذا ما فينا نوصم فيه اهل درعا واهل الشام واهل الشمال وحلب وادلب. هذول المواطنين ما لهم ذنب. انا عم لكم المعارضه غبيه ووقعت بالفعل، وثلاث ارباعها من جماعه النظام. بس انتم حالكم مو هيك بالساحل؟ ما عم تشوفوا بعينكم شلون الفيلات تبع اولاد المسؤولين عم تضوي مثل التريات، وانتم بالعتمه قاعدين؟ انتم اللي قدمتوا اولادكم شهداء بالعتمه قاعدين، وهن ضرب الويسكي شغال والقواص والبسط والليالي الملاح، صح؟ ولسه ما تقولوا لي خلصت وسوريا بخير. هلا شو اني على امل انه اخي صمدنا، صبرنا مع بشار، ما حيتر يعني بالاخير فشلت المعارضه، فحد ما رح يتعاملوا مع بشار. بشار لن يكون هناك سوريا بوجوده او بوجود هذا النظام السياسي. انا مشكلتي مو بشار شخصيه، هذا النظام السياسي والامني للطغمه الحاكمه بوجودها لن يكون هناك سوريا، وستزدادون فقرا وقهرا وتعتيرا. بقى عقل قين براس كين. تعرفوا خلاص كده، وما في داعي اذكركم بالمجزره اللي عملتوها ب 2013 تبع امجد يوسف. شفتوها؟ هي مو المعارضه اللي عملتها، هي عملتها الدوله. ضابط بالمخابرات العسكريه بيشتغل قاضي وجلاد وحفار قبور وملقم وبيدفن العالم وبيحرق كمان. واحد عم يزتهم بالجوره، يعني لو جاج او ارانب شوي بدهم بيتوخش الواحد. عم يشوفوا رفقاتهم طرا طخ طخ طرا طخ طخ طرا طخ دفنوا. دولة بتتصرف هيك تصرف؟ وينه امجد يوسف؟ قاعد على راس عمله. هي اللي شفناها، هي المجزرة اللي شفناها، اللي ما شفناها الله بيعلم. هلا ما تقول لي نسيت مجزرة بانياس ونسيت مجزرة العذراء العمالية اللي عملوها مجرمين وارهابيين، يجب ان يحاسبوا، بس كمان انتم بدكم تحاسبوا. الفرق بيننا وبينكم انه نحن عم نوافق على محاسبة المعارضة الفاسدة، لكن انتم عم تدافعوا عن المجرمين اللي بالنظام تحت مسمى دولة. هين على ويك دولة. هلا اجاني مثلا واحد ذكي من الاذكياء تبعوت النظام من الحبجيه، بده يحرجني انه لما نعمل له شلون النظام اطلق سراح محمد الجولاني، عيسى الشيخ، كلهم احرار الشام وتحرير الشام وجبهه الشام والجبهه الشاميه، كلهم اطلق سراحهم، كانوا بصدنايا هذول مصنفين بالارهاب ومسجلين صدنايا. فلما طالع عفو قال طالع عفو بالشهر الخامس من 2011، شو بيجي لي واحد من الجدبان تبعوت النظام اسمه عبد الباسط، بيقول لي يا عبد الباسط يا سمير، بيقول لي هذا رفيقه مره بتكتب يا استاذ سمير، بيقول لي يا سمير مو انتم دخيل ربك، لك دخيل ربك انت اذكى واحد من الموالين، بيقول لي يا سمير مو انتم طالبتوا بالافراج عن المعتقلين؟ بلى. انتم شو عملتوا؟ والرئيس افرج عنهم المعتقلين، ليش تلوموه انه افرج عنهم؟ افرج عن المعتقلين. صحيح والله نحن كتارين غلبه، اسفين سياده الرئيس، كنا عم نلومك ليش اطلقت صلاح الجولاني وعيسى الشيخ وفلان وزيد وعبيد وكذا تعودوا متطرفين، ما نحن طلبنا منك تطلق صلاح المعتقلين وانت بكل حب اطلقت صلاحهم. دخل ربك. هاد سياده الرئيس ارجع
شفتوا لي ردوا لعبد الباسط انه عم يزاك علي. مو انتم طلبتوا اطلاق سراح المعتقلين، هي اطلقنا سراحهم. ايه. اطلقتوا سراح الارهابيين وقتلتوا غياث مطر. اطلقتوا سراح الارهابيين وقتلتوا مشعل تمه. اطلقتوا سراح الارهابيين وخلتوا حمزه الخطيب وباقي الشباب المدنيين اللي هلتهم بالسجن، منهم عبد العزيز الخير من الطائفه العلويه، هلته بالسجن عبد العزيز الخير. هدول اما اطلقوا سراح مين؟ تجار الحشيش، الزعران القتالين القتله اللي يشتغلوا معكم شبيحه، فايلاتهم عندكم يشتغلوا معكم، كل صاروا قاده ميليشيات شبيحه اللي يطلقوا سراحهم، والاسلاميين يطلعوا عملوا تنظيمات. عرفت بشار الاسد شو كان حافر لك يا غبي؟ قال انا عم يجاوبني، مو انتم قلتوا كمدنيين كمان احنا قلنا ارحل يا بشار، ليش ما رحل؟ انا عم لي مو انتم قلتوا اطلق سراح المعتقلين، إيه اطلق سراح هدول الارهابيين، كمان قلنا له ارحل يا بشار، ليش ما رحل؟ وكمان قلنا له اطلق سراح المعتقلين السيدات، ليش ما اطلق سراحهم؟ لا هو بس بيطلق سراح المتطرفين مشان يحملوا سلاح ويعملوا تنظيمات متطرفه ويقول للعالم شايفين هدول اللي بدهم يجوا اذا انا رحت، فدافعوا عني يا قتل يا مقتول. في متى كثير عبد الباسط بالشارع السوري، يعني بشار اسد ما ضل بالسلطه لهلا نتيجه ذكائه، نتيجه غبائكم انتم كموالين. عندك سؤال ثاني؟ انا بخدمتك، والله بخدمتك باي وقت باي لحظه، ما عندي اي مشكله. المهم شو بدك بكل الحكي؟ لا شو بدك بكل الحكي؟ هالمعارضه المتطرفه، هالمعارضه الغبيه كلها لها مزابر التاريخ. انا هون عم بتكلم عن الثوار والاهالي، هدول على عيني وعلى راسي، اما المعارضه السياسيه والمسلحه، اما انتم جماعه النظام انتم مو على مزابر التاريخ، انتم على مزابر الصرف الصحي تبع دمشق. ولن انا شو ظانين نفسكم انتم؟ نفدنا الحمد لله، نفدنا. ليك اجت السعوديه وهي الامارات جايه ودول الخليج، وبكره نعمل مفاوضات سياسيه، اللي قال لك كذا بتنسى العالم. الضابط اللي كان نقيب بيكون صار لواء وبيطلع على التقاعد بيقعد بيعيش بامن وامان، وكل مين معتقل الزبانيه تبعت بشار وشبيحه اللي كانوا يقتلوا العالم بينفدوا، دوله حاميتهم وبتنسى العالم. مو هيك رح يصير، رح يصير في محاسبه. امتى؟ لا الله يريد. بس اهلين صار 14 سنه عم تقولوا لنا، كمان انتم صار 14 سنه عم تقولوا لنا خلصت يا ترى؟ لا والله ما خلصت. نحن عم نقول وانتم عم تقولوا. واصحكم تزنوا للحظه بهذا عبر هذا المنبر اللي عم بحكي انه هذا الكلام انه الله دفاعا عن المعارضه. الله يلعن ابو هيك معارضه بصرمايه، او دفاعا عن النظام، الله يلعن ابو هيك نظام بصرمايه. انا ادافع عن الثوار المدنيين، الشهداء المعتقلين النازحين، اهالي الشهداء المعترين اللي قتلتوهم المدنيين، هدول الثوار اللي على راسي. اما قيادات المعارضه اعلاميا وسياسيا وعسكريا هدول ما بيقلوا وساخه وقله شرف، لانه الاوائل القبضايات 2013 قتلتوهم، ماتوا ضباط جيش الحرب كله بعتوهم، جبتوا وسخ سوريا حطيتوا لي اياه معارض، ومنهم كان عمر رحمون، عمر رحمون كان مع هي المعارضه، انتم حاطينه كنظام يعني، وابصر قديش في عندكم ضفادع جوا. وعندما اتكلم عن النظام ما بكون عم بتكلم عن اهالي طرطوس واهالي اللاذقيه واهلنا بالقرداحه واهلنا بجبله، حتى لو كانوا عائله الاسد، في ناس مو متورطين ايدهم نظيفه، انتم على عيني وعلى راسي. انسان موالي، انسان علوي، رمادي، خايف من التغيير، انضحك عليك بروايه النظام، متردد، كنت واقف موقف هلا اندمت، عرفت الحقيقه، انت على عيني وعلى راسي. انا اتكلم عن النظام الحاكم بسوريا، النظام الامني، يعني هال 150 200 300 400 قول 1000 بني ادم اللي ماسكين مفاصل الدوله والمخابرات، هدول هن الوسخين لازم يتحاكموا. اما انتم البقيه ما لكم ذنب، بين عبد مامور وبين مضحوك عليه. كذلك جماعه المعارضه كله بده يروحوا على المزبله. اما اهالي الشهداء والمدنيين والثوار الحقيقيين اللي طلبوا بالتغيير حقهم يكونوا هدول شركاء بالسلطه، وانتم كموالين اخطاتوا بموقفكم، لكن ما تتخذ ايدكم بالدم، حقكم تكونوا بالسلطه، واخواننا الكرد والعرب والمسيحيين والى اخره، وبدنا بلد ديمقراطي. هي الرساله، النقطه اللي انتم ما عم تفهموها. يعني في ناس بيعتقدوا انه لما بيطلع بنتقد النظام وسلوكه انه هذا اخوانجي، هذا انفصالي، هذا مع المعارضه. لا انا ماني مع المعارضه، انا مستقل، ماني مع اي جهه معارضه، ولا عربيه ولا كرديه، انا مستقل مع المدنيين. انتم ما قتلتوا اهلنا المدنيين؟ بلا، بدي احاسبكم. مين انت اللي تحاسبنا؟ نحن اعلام، السلطه الرابعه اسمنا، السلطه الرابعه يعني السلطه الرقابيه. ما قتلتوا؟ بلا. ما دمرتوا؟ بلا. ما دمرتوا الاقتصاد؟ بلا. الليره ما كل ما عم تنهار؟ بلا. عندكم مخارج؟ موعودين، متى؟ خلاص طول بالك شوي، اجت السعوديه، طيب هي صارت الدولار ب 6800، نستنى السنه الجايه؟ نستنى، ما في ورانا شيء. ما كنتوا تفهموا انه هذا النظام ما بيعرف غير يسرق، ما بيعرف غير يتاجر بالممنوعات، ما بيعرف غير ينكل بالعالم، ما بيعرف غير ياخذ رشوه ويغتصب، ما بيعرف يبني هذا النظام. لك ابني ليش عم تضحكوا على حالكم؟ انتم اللي عم تدافعوا عن النظام، شيء قاعدين بدبي وشيء بابو ظبي وشيء بالخليج وشيء باوروبا وشون، واللي بتعرفوا انه اهل الداخل ما عندهم كهرباء يتفرجوا علينا. لك ليش عم تضحكوا على حالكم؟ ليش عم تضحكوا على حالكم؟
ما عم تشوفوا بعينكم الغارات الاسرائيليه رايحه جايه فوق راسكم؟ ما عم تشوفوا كيف الايرانيين سرقوا البلد ونهبوها وميليشيات وفوضى؟ لك ما عم تشوفوا تجاره الممنوعات والفساد المنتشر بسوريا؟ لك انت اي واحد من الموالين الان تكون راجع هلا من دبي ولا من ابو ظبي موالي ومطوبز للنظام وكل يوم تدبك له، يتفرج عليك الشرطي بيعمل لك هيك بيعمل لك هيك بتعمل تحتك. انت كموالي من الساحل من وين ما كنت، حلبي لقيه ومن الشام عم توالي النظام، بس النظام السوري، بس النظام السوري هذا لحظه يعمل لك هيك، تعطيه جواز سفر تبعك بيعمل لك هيك. على الكمبيوتر. من وين جاي حضرتك؟ والله من دبي. اهلا وسهلا. قلت لي من وين جاي؟ من دبي. خليكم بقى على جنب شوي. بتعمل تحتك. انت الموالي بتعمل تحتك، بتعمل تحتك. بتشوف فيني علي، خذوا على مفرسة المخابرات الجوية، اسمه مطلوب لأنه نشب، قولوا نوصل لكم. قل أنا موالي، أنا تبكت، أنا رقصت. بياخذوك. تشابه أسماء أو مفسفس لك شي فسفسة. نحن بدنا سوريا لما تجي لعند على المطار الدولي تعطي جواز سفر وانت عم تتبسم وشرطي عم يتبسم لك، أهلا وسهلا فيك. تفضل، من شو بدي خاف؟ حاكي على الدولة، احكي لي عن أبوك دولة، ما الدولة شغلتها تخدم الشعب، هي الديمقراطية. أنت بتعمل تحتك عمل لك. ولسه عم تدافع عن النظام يا زلمة. لسه عم تدافع عن النظام. انت هلا كموالي تكون جاي على اي معبر حدودي بس يعمل شرطي مو مخابرات الساعه، عم تورجيه جوازك عم يعمل لك. شو بتشتغل انت؟ ليش الشباب كان بلش بقى يا رب يا رب يا رب مرقني يا رب الله بيعلم سير مخك بقى بيشتغل. حدا حاكي لي شي كلمه هاي ليش شغله كذا، لك هي بلد هاي، لك هي دوله هاي، لك لسه عم تدافعوا عن هيك دوله، لك ما بتخجلوا على حالكم. بتكون قاعد ببيتك الصبح، نعم مين؟ والله امي في واحد على الباب شابين واقفين. عليه، بتكون انت موالي وخادم مع نظام اذا بدك. عليه، نعم انت عليه. ايه. في عندك المذكر هي راجع فرع المخابرات الامن السياسي بالشام بالمزي او الفيحاء. ليه سيدي شو عامل انا؟ هنيك بتعرف. بتعمل تحتك وبتتصل بقى بقرايب امك وقرايب خالتك، وفي واحد بيعرف مساعد اول بالمخابرات ومدري وين لتعرف شو بدهم منك. ولبين ما تفوت على الفرح هذا اذا طلعت منه بتكون صحتك انسلت سلي، يا بصير معك شي مرض من كثر الرعب، لك بتعرف اللي بفوت جوا شو بصير فيه. فهمت علي؟ اقعد لنشوف. شو كنت بتقول امبارح مع ابو سطوف؟ مين ابو سطوف سيدي؟ شارك انا ولك قدام اللمعه اللي كنت قاعد انت وياه. والله سيدي ما كنت عم قل له شيء، عم قل له الله يفرجها. ما تقول له الله يفرجها. ها يعني هلا قال ما نفارجها ولك حقير. بلا سيدي الله فارجها الحمد لله، منك عايش بنعم ولك واطي. لو السيد الرئيس مو موجود شو كان صار بحالة كين؟ سيدي كنا متنا قليل شرف. وشو كنت ما تقول له كمان لأبو سطوف؟ سيدي عم نقول له والله طول النهار عم بشتغل، طول النهار ما عم حصل يحق باكيت دخان، ما بقى يعجبك باكيت دخان يا فدان. العالم بتموت من الجوع. شو قلت له كمان؟ سيدي قلت له مشتي شافة اللحمه، هلا بورجيك اللحمه، خذوه ورجوا اللحمه لهالواطي هذا، وقتلوا سفقوا رائع وقتلوا سفقوا رائع بيطلعوكم من هنا. تربيتوا لك علي، هي بس لانك خدمت معنا بيوم من الايام وكنت تعوي معنا، يلا انقلع، ترى لسانك بقصر لك اياها اذا بتفتح تمك مره ثانيه، وخصوصي بالساحل ما تحرض الاهالي ما يلعن ابوها الشارب، انقلع. هذا انت بتكون من العصب الوركي تبع الموالاه. بقى بربك هي دوله، هذا وطن وهي حكومه، هي حكومه. انت كموالي تركني من المعارض. انت هلا كموالي شلون ماشي بالطريق عندك سياره لنفرض من الناس الموظفين المرتشين اللي عندهم سياره جولف موديل 76 هيك قد على قدها، بيجي واحد بيطحش عليك بالسياره معه رانج روفر سوداء ولا فدان انت حمار بتفهم خير سيدي، لك انت كرب بنزل بدعسك بهالصباط والله. لك ليش سيدي شو عملت؟ انك حقيقه انت صار لي ساعه مزمر لك، ليش ما تفتح الطريق ولا؟ سيدي والله كان مسكر الطريق قدامي، انقلع الى عن بيك بهالصباط. حاضر سيدي حاضر، تفتح حالك وبتمشي بيمرق. بيكون واحد ابن شخاخ، ابن من الشخاخين تبعوت النظام وراكب له سياره رانج روفر، وانت اللي بيكون اخواتك شهداء وميتين بالساحل عايش على الكفاف يا معك بسكليته،
تسترجي تقول له ليش عم تحكي ولا؟ نحن بلد فيها كرامه، انا مقدم شهداء، مين انت لحتى تيجي تسبني؟ بيكون ابن مسؤول من طوبز جي. تسترجي تقول له ثلاثه قديش؟ طيب رح اسالك سؤال ثاني، انت موالي، تركني من المعارض، تركني من المعارض، انت موالي، لما بتكون مارق انت ومرتك او انت صاحبتك او انت رفيقك على الكورنيش طرطوس باللاصقي بالليل عم تتمشوا، ضايق خلقكم من الدنيا، ماشيين عم تفضفضوا همومكم لبعضكم، تضرب سياره فرام قدام منكم، برب بينفتحوا الابواب، ستيشن نزل منها 5 عناصر، هي هات هويتك انت وياه، بتعمل تحتك ولا لا؟ بتعمل تحتك ولا لا؟ عم بسالك شو ما تسوي الليل؟ سيدي عم نتمشى والله، هات منين ولا؟ انا من جبلي ولا من وين؟ من جماعتهم بتكون من نفس المدينه، طلعوا لي الكراره بالسياره، بتعمل تحتك. انا عم بحكي وبعترض على هذا النظام، ما بدي دوله هيك، بدي دوله يكون فيها قانون وفيها نظام، والانسان لما يتم اعتقاله يتوقف يومين 3 على ذمه النيابه ومعه محامي واهله يعرفوا وينه، مو الفايت مفقود والطالع مولود. بدي بلد ما ينقطع فيها الكهرباء، وفيها انترنت، وفيها كرامه، وفيها عداله، وفيها شفافيه، وفيها صحافه، وفيها معارضه، معارضه حقيقيه، مو معارضه تبع مجلس الشعب تبع التصفيق، معارضه لانه الدوله لما بيكون فيها معارضه بتجتهد الدوله لتقديم الافضل. فهمت يا ابني؟ بدك 10,000 مليون سنه لتفهم نحن شو هدفنا من سوريا. نحن مو هدفنا من سوريا نتقاتل علويه وسنه وعرب وكرد ونقسم ونقيم ونحط، لا اطلاقا مو هذا هدفنا. يا بس انت مو بتشبه المعارضه، هن ما يقولوا هاي المعارضه ما بتمثلنا، هدول متسلقين متصارعين على السلطه طائفيين مثل حكايتكم عم يصارعوا طائفيين، لا انتم بتمثلونا ولا هن، ما بدنا اياكم. ولسه بتقلي هي دوله وعم توقف مع هي الدوله، من شو خايف؟ يعني شو بده يصير اكثر من اللي صار؟ هلا بسوريا شو بده يصير اكثر من اللي صار؟ يعني شو بتتوقع في ذل اكثر من هيك؟ عم نقول لكم تعالوا نمتثل للحل السياسي، تعالوا نطلق سراح المعتقلين، بعد ما انتصرنا على المعارضه او الدوله انتصرت على المعارضه، تعالوا نمشي هذا الرئيس لنجيب نظام سياسي جديد. لك اخي بركي الرئيس بكره مات بجلطه، شو بتعملوا بحالكم؟ او اكلوا اكله بيت الاسد وتسمموا فيها، ما ضل حدا منهم. شو بتعملوا؟ راح ماهر وراح بشار شو بتعملوا بحالكم؟ بتوعوا بحرب اهليه؟ ليش ما بتحضروا من هلا؟ ليش ما تتحضروا من هلا؟ شكرا يا سيد ماهر، شكرا يا سيد بشار، شكرا يا سياده اللواء ضريطان، شكرا يا سياده خريان، يعطيكم العافيه، عبيتوا بطنكم هيك، نهبتوا البلد نهب، لعنتوا ابو سوريا، يعطيكم العافيه، شكرا. خلي وزاره الدفاع والاجهزه الامنيه تدير البلد، شوي شوي بنطورها وبنقيل ضباط متورطين، نحاول نعمل مصالحه وطنيه، نعمل انتخابات باشراف اممي، نضمن حقنا كعلويه كسنه كدروز ككرد كعرب، ما يصير في الحرب اهليه، ونمتثل القرار الاممي. انتم ابد كان الاسد او نحرق البلد، وهي خربتوا البلد يا غالي، شو كانت النتيجه؟ شو النتيجه؟ يعني انا ليش عم بقول هذا الكلام؟ ما بدي واحد منكم من الموالين للحظه يفكر انه انا معي المعارضه، او للحظه يفكر انا مع حزب عربي ولا كردي ولا انفصال ولا توحيد ولا تقطيع ولا تفصيل. انا ابن الشعب بعربه وكرده واشوره وسريانه ومسيحيته وعلويته وسنته، موالين ومعارضين ورماديين. بدي حل لهالوطن. هل هناك حل من خلال هذه المعارضه؟ مطلقا لن يكون هناك حل. هذه المعارضه لانه قدمت نموذج لا يقل قذاره وغباء اكثر من النظام. هل هناك حل بوجود هذا النظام؟ مطلقا هذا النظام قاتل ومجرم ومتورط، لا يمكن ان يبني سوريا، بيعرف يقتل يسرق ويعتقل فقط. اذا ما العمل؟ العمل ان نطرد هؤلاء الفرقاء ونبدا نحن كشعب نفعل. بتقولي ما بيطلع بايدنا، خليكم لحتى يطلع بايدكم، بس انا عم بشركم بالنتائج. اذا ما بيطلع بايدكم ما في لكم، خلاص بدكم تموتوا من الجوع، من الجوع مو يعني بدكم تتفسخوا تفسخ، كل يوم تسمعوا عن حاله وفاه، كل يوم تسمعوا عن حاله مرض، وهكذا.